أصدقاء أفضل لاعب 2009 في العالم هو ليونيل ميسي. ليونيل ميسي مساء الخير. Bueno, antes que nada agradecer a los compañeros que votaron. Es para mí un gran honor recibir. بالنسبة لي كما قلت للجميع هذا شرف كبير لي أن أفوز بهذه الجائزة وأن يكون لزملائي في فريقي وفي منتخب الأرجنتين وطبعا تقدير الكبير لجميع اللاعبين الذين مرشحين معي وأن يكون معي لاعبان من فريقي هذا أيضا فخير يعني فخور بفريق برشلونة وسعيد لبرشلونة ولي أنا أيضا شكرا جزيلا.